السلام عليكم ورحمة الله. من هو بطل كأس العالم 2026؟ ليلى عبد اللطيف تكشف أحداث النهائي وتكشف من هو بطل المونديال في مفاجأة صادمة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. يتجه أنظار العالم إلى ملعب ميت لايف في نيوجيرسي يوم الأحد المقبل 19 من يوليو 2026 لمشاهدة المباراة الأخيرة في مونديال 2026، والتي تجمع بين المصنفين الأول والثاني عالميا في مواجهة من العيار الثقيل، مواجهة تاريخية غير مسبوقة تجمع بطل أوروبا الحالي ضد بطل كوبا أمريكا. وتشير التوقعات والتحليلات الفنية للمباراة النهائية إلى تقارب شديد في الخطوط مع صراع تكتيكي، وذلك في بين أسلوبين مختلفين. منتخب أسبانيا يدخل الماتادور الأسباني النهائي بعد مشوار قوي أطاح فيه بفرنسا من نصف النهائي بنتيجة 2-0، حيث يعتمد لويس دي لافونتي على جيل شاب يقوده المتألق لامين يامال 19 عاما بجانب ضابط الإيقاع رودري. وتمتاز أسبانيا بالسيطرة المطلقة على الاستحواذ والضغط العالي الخانق الذي يحرم المنافسين من البناء. أما منتخب الأرجنتين حامل اللقب تأهلوا بعد فوز مثير في نصف النهائي 2-1 في اللحظات الأخيرة. يقود الفريق الأسطورة ليونيل ميسي الساعي لإنهاء مسيرته المونديالية بلقب تاريخي ثاني متتالي. وتمتاز الأرجنتين بالمرونة التكتيكية العالية والقدرة على العودة في النتيجة في اللحظات الأخيرة وتحويل التأخر إلى فوز تحت الضغط. نطير إلى التوقعات ونبدأ بتوقعات المحللين والخبراء قبل توقعات ليلى عبد اللطيف الصادمة، حيث ترجح بعض النماذج تفوق الأرجنتين بنتيجة 2-1 في مباراة ستحسم في تفاصيل صغيرة وصراع بدني شرس في وسط الملعب، حيث يشتعل التفاعل عالميا حول نبوءة قديمة انتشرت بشكل واسع على منصات التواصل الاجتماعي تعود لعام 2021. توقعت بدقة وصول الطرفين للنهائي، بل وأشارت إلى فوز الأرجنتين بنتيجة 3-2، مما زاد من الإثارة المحيطة بهذا اللقاء. نطير إلى توقعات عالمة الفلك اللبنانية وخبيرة التوقعات ليلى عبد اللطيف، والتي دائما ما تثير الجدل بتصريحاتها حول مونديال 2026. ولم تسمي ليلى عبد اللطيف بطلا محددا ومباشرا بالفوز باللقب بين أسبانيا والأرجنتين، بل ركزت توقعاتها للمونديال على سيناريوهات وأحداث استثنائية ومفاجآت للمنتخبات الكبرى، حيث أبرز ما صرحت به سيدة التوقعات لنهائي مونديال كأس العالم 2026 إلى أن مباريات منتخب الأرجنتين وأسبانيا دائما ما تتسم بالمفاجآت ودائما ما تلفت الأنظار. توقعت ليلى عبد اللطيف تعرض أحد المنتخبات الأوروبية الكبيرة لهزيمة ثقيلة وغير متوقعة على الإطلاق، مما سيجعل جمهوره يدخل في حالة من الغضب الهستيري بالمدرجات والشوارع. وخلال حديثها الإعلامي الأخير أشارت ليلى عبد اللطيف بشكل عابر إلى حبها الشخصي وتشجيعها لمنتخب أسبانيا، ونالت المساحة الأكبر من تصريحاتها، حيث توقعت قبل خروج بعض المنتخبات إمكانية وصول منتخبين أوروبيين وحدوث مفاجآت كبيرة تملأ الشاشات. ولكن بدأت التوقعات تثير جدلا بعد نهائي مبكر أو نهائي ما بين أسبانيا والأرجنتين، نهائي أوروبي وكوبا أمريكا.
من أغرب توقعات ليلى عبد اللطيف لنهائي المونديال توقعاتها بعزل أحد اللاعبين المشهورين في الفرق مؤقتا بسبب عارض صحي أو فيروس بشكل عام، حيث تكثف ليلى عبد اللطيف توقعاتها بأن هناك أحداث شغب ستكون في المباراة، أحداثا مثيرة في مباراة أسبانيا والأرجنتين، والتي تقام يوم الأحد المقبل الساعة 10 مساء بتوقيت القاهرة والسعودية، الساعة 8 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. هناك توقعات أخرى، في توقعات للكمبيوتر والذكاء الاصطناعي وتوقعات أوبتا، حيث قبل ساعات من الموقعة على ملعب ميت لايف في نيوجيرسي تكشف الحسابات الرقمية لشبكة أوبتا العالمية للإحصاءات عن تفوق ملحوظ في الخطوط لصالح الماتادور الأسباني لحسب لقب كأس العالم 2026 أمام نظيره منتخب الأرجنتين. وتوزعت نسب التوقعات للمباراة النهائية على النحو التالي، حيث وفقا لقراءات البيانات ونماذج الاحتمالات المخصصة للمباراة النهائية، منتخب أسبانيا توقعات للفوز بنسبة 62% لحصد الذهب المونديالي للمرة الثانية في تاريخه، منتخب الأرجنتين 38% نسبة الفوز والحفاظ على لقبه والوصول للنجمة الرابعة. لم يكن وصول أسبانيا كمرشح فوق العادة مفاجئا لنموذج أوبتا، حيث وضعت المحاكاة الرقمية التي أجريت عبر الكمبيوتر الخارق للمنتخب الأسباني في صدارة الترتيب العالمي، وبدأت المونديال بنسبة تتوقع 16% من بين 48 دولة مشاركة، كما منحها الكمبيوتر فرصة صعود للنهائي بلغت 25%، وهي النسبة الأعلى بين جميع المنتخبات. أما الأرجنتين فدخلت البطولة في المركز الرابع خلف أسبانيا وفرنسا وإنجلترا بنسبة تتويج أولية 10% ونسبة وصول للنهائي 18%، لكن رفاق ميسي كسروا الحسابات النظرية وتجاوزوا العقبات وصولا إلى المشهد الختامي. تنطلق هذه القمة التاريخية المشتعلة رقميا وفنيا الساعة 10 مساء يوم الأحد المقبل إن شاء الله 19 من يوليو، فهل تصدق لغة الأرقام وتتوج أسبانيا، أم أن الأرجنتين لها رأي آخر على أرض الواقع كما قال المنبئون وعلماء الفلك وسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف؟ سنشاهد المباراة إن شاء الله ونرى ماذا يفعل، والعلم بالغيب عند الله سبحانه وتعالى. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.